بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع. وصلنا في كتاب الزكاة إلى باب زكاة النقدين عند قول المصنف ويباح للذكر. تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين ولجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله: ويباح للذكر من الفضة الخاتم، لأنه صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من ورق، متفق عليه. والأفضل جعل فصه مما يلي كفه، وله جعل فصه منه ومن غيره، والأولى جعله في يساره. ويكره بسبابة ووسطى، ويكره أن يكتب عليه ذكر الله قرآن أو غيره. ولو اتخذ لنفسه عدة خواتيم لم تسقط الزكاة فيما خرج عن العادة، إلا أن يتخذ ذلك لولده أو عبده. نعم. قبل أن نتكلم عن هذه المسألة ما يباح للذكر من الفضة، نعرج تعريجا يسيرا على ما ذكرناه في الدرس الماضي من ضم نصاب الذهب إلى الفضة، وضم أحد النصابين إلى عروض التجارة عند إخراج الزكاة. ومما ينبه عليه هنا أن الفقهاء رحمهم الله جعلوا الذهب والفضة في باب الزكاة جنسا، وبينما جعلوها في البيوع في أحكام الربا جنسين مختلفين، فجعلوا الفضة جنس والذهب جنس. ولماذا جعلوها هنا جنسا؟ حتى يطبق عليها مسألة أحكام ضم الذهب إلى الفضة. ولذلك الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في الشرح الممتع استشكل هذا الأمر، استشكل كونهم جعلوها هنا في باب الزكاة جنسا واحدا وجعلوها في باب البيع جنسين مختلفين. المقصود هنا معنا لما تكلمنا أن نصاب الفضة 85 جرام، ونصاب الذهب 85 جرام، ونصاب الفضة 595 جرام. فقلنا لو أن عند إنسان نصف نصاب، عنده مثلا 40 جرام ذهب وعنده 300 جرام فضة، فنقول إذا جمعت الاثنين مع بعض سيبلغون نصابا فتجب الزكاة عليك. والضم يكون بالأجزاء كما ذكرنا وليس بالقيمة. كذلك لو كان عنده مثلا 40 جرام من الذهب و100 جرام من الفضة، وعنده عروض تجارة تبلغ قيمتها مثلا نقول 1000 ريال ولا 1500، فنقول تضم هذه كلها إلى بعضها. لكن في عروض التجارة ماذا قال؟ بالقيمة، تضم بالقيمة لأنه دخل عليها عروض التجارة. هذا إعادة لما ذكره المصنف رحمه الله في قوله وتضم قيمة العروض أي عروض التجارة إلى كل منهما كمن له 10 مثاقيل ومتاع قيمته 10 أخرى، أو له 100 درهم ومتاع قيمته مثلها. قال ولو كان ذهب وفضة وعروض ضم الجميع في تكميل النصاب، يعني لو كان عنده ذهب وفضة وعروض تجارة فإن الجميع يضم في تكميل النصاب. قال ويضم جيد كل جنس ومضروبه، جيد كل جنس ومضروبه إلى رديئه وتبره. هذا يسمونه اللف والنشر المتفرق، يعني هو يقول ويضم جيد كل جنس ومضروبه إلى رديئه وتبره، يعني الجيد يضم إلى إيش؟ إلى الرديء، والمضروب يضم إلى التبر. والمضروب هو المصوغ الذي دخلته الصياغة، والتبر هو الخالص الذي لم تدخله صياغة. ويخرج من كل نوع بحصته، والأفضل من الأعلى. إذا كان مثلا المصوغ هو أفضل فيخرج من المصوغ لأنه أفضل. ويجزي إخراج رديء عن أعلى مع الفضل. كيف مع الفضل؟ الزيادة. فلو كان عنده مثلا دينار ونصف رديء ودينار جيد، فنقول أخرج الدينار والنصف، لأن الدينار والنصف هي تقوم بقيمة الدينار الجيد من الرديء. نعم.
تفضل. الآن الشيخ قرأ لنا مسائل جديدة من أحكام التحلي، سواء فيما يتعلق بما يباح للرجل من الفضة أو الذهب، وما يباح كذلك للمرأة. قال هنا: ويباح للذكر من الفضة الخاتم. أول مسألة: ما حكم لبس الفضة للرجل؟ هل الأصل فيه الجواز ولا المنع؟ الإباحة، يعني يجوز يلبس أي شيء من فضة. الأصل فيه المنع. الأصل فيه المنع. قالوا: لماذا الأصل فيه المنع؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في الخاتم، رخص في لبس الخاتم من فضة، ولذلك الفقهاء رحمهم الله ذكروا أن لبس الخاتم من فضة مباح. فالنبي صلى الله عليه وسلم لبس خاتما من فضة، فنقول الأصل بالنسبة للفضة أن للرجل، كلامنا في الرجل، الأصل فيها المنع. وهذا هو مذهب الأئمة الأربعة، ليس مذهب الحنابلة فقط، بل هو مذهب الأئمة الأربعة، واستدلوا بأن الصحابة رضي الله عنهم نقلوا عنه صلى الله عليه وسلم أنه استعمل اليسير من الفضة، ولو كانت الفضة كلها مباحة مطلقا لم يكن في نقلهم لاستعمال اليسير فائدة. والأمر الثاني أنه صلى الله عليه وسلم رخص للنساء في الفضة، فترخيصه للنساء في الفضة دليل على أن الرجال يبقون على أصل المنع. ولماذا نقول الكلام هذا؟ لأن ابن مفلح رحمه الله استشكل، قال: نحن الآن نقول يباح للرجل من الفضة كذا وكذا، طيب لماذا لا نتقدم بالسؤال فنقول ما هو الأصل بالنسبة لاستعمال الرجل للفضة؟ هل هو الجواز أو المنع؟ وهو اختار الجواز المطلق ابن مفلح في الفروع، ولكن مذاهب الأئمة الأربعة كما ذكرت لكم هو المنع إلا فيما استثني. قال: ويباح للذكر من الفضة الخاتم. دليل ذلك ما أخرجه البخاري ومسلم من حديث ابن عمر قال: اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ورق، فكان في يده، ثم كان في يد أبي بكر، ثم كان في يد عمر، ثم كان في يد عثمان، حتى وقع في بئر أريس. فهذا الخاتم كان في يد النبي صلى الله عليه وسلم، ثم توارثه الصحابة عن أبو بكر وعمر وعثمان حتى وقع في بئر أريس لما كان النبي صلى الله عليه وسلم عليها وهو الصحابة معه. طيب، هنا سؤال: لماذا قالوا يباح ولم يقولوا يسن؟ لماذا قالوا أنه لبس الذكر الرجل للفضة، لبس الخاتم بالنسبة للرجل من الفضة مباح وليس مسنونا؟ أيوة، أحسنت، لأن الأصل كما ذكرنا المنع، فلا يباح منه إلا ما دل الدليل عليه، ولذلك قالوا هم هنا بالإباحة. وعللوا أيضا بتعليل آخر، قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ الخاتم لماذا؟ لأجل يختم به، لأنه صلى الله عليه وسلم كان يرسل الرسائل إلى الملوك والحكام الذين كانوا في زمنه يدعوهم إلى الإسلام، فكان يطلب منه أن يختم رسائله إليهم، فكان محتاجا إليه، فلذلك قالوا بالإباحة، على أنه يوجد في المذهب وخارجه قول بالسنية أن لبس الرجل لخاتم الفضة مسنون. يقول المصنف رحمه الله: والأفضل جعل فصه مما يلي كفه، وله جعل فصه منه ومن غيره. والأصل جعل فصه مما يلي كفه، يعني هل يكون الفص ظاهرا للناس ولا يكون باطن؟ يقول باطن، لكنه قال الأفضل، يعني أنه يباح لو جعله من ظاهر الكف. قال: والأفضل جعل فصه مما يلي كفه، وله جعل فصه منه ومن غيره. إيش معنى وله جعل فصه منه ومن غيره؟ أحسنت، يعني يباح له أن يجعل الفص من فضة ومن غير الفضة. ولذلك لما يتكلمون عن حكم لبس الخاتم للرجل يقولون إن كان من ذهب فهو محرم، وإن كان من فضة فهو مباح، وإن كان من حديد، هذا المذهب، فهو مكروه، وإن كان من عقيق فهو مستحب. هذا تقرير المذهب في لبس خاتم الفضة، لبس الخاتم للرجل. نعم، قالوا إن كان من ذهب فهو محرم، وإن كان من فضة فهو مباح، وإن كان من حديد أو رصاص أو نحاس فهو مكروه،
وإن كان من عقيق فهو مستحب. طبعا إذا قالوا من عقيق يعني يكون الخاتم كله من عقيق وليس فصه من عقيق. والشيخ القعيمي في الحواشي السابغات يقول أنه سأل المهتمين بصنعة الخواتم هل يمكن أن يكون هناك خاتم كله من عقيق ولا ما يمكن هذا، لأن العقيق تعرفون أنه يمكن أن ينكسر فيقول أنه هم أجابوا قالوا لا يمكن إلا أن يكون الفص. يقول ثم وجدت بعض الخواتم من عقيق كاملة موجودة في المتاحف فدل على أن هذا له وجود. نعم. مسنون. أيوة الدبلة نعم نفس المسألة، ولذلك سنتكلم بعد قليل عن مسألة تتعلق بهذا. يقول والأولى جعله في يساره، يعني هل يكون خاتم الفضة في اليمين ولا في اليسار؟ المصنف يقول يكون في يساره. ويكره بسبابة ووسطى. طبعا الآن نحن المصنف ذكر الأولى أن يكون في يساره. فين يكون في اليسار؟ في الخنصر والبنصر، لأن عندنا الوسطى والإبهام والسبابة. يقول فهو بالنسبة للوسطى والسبابة مكروه، وبالنسبة للخنصر والبنصر يكون فيهما. يقول ويكره بسبابة ووسطى. لماذا؟ قالوا لما جاء في حديث علي رضي الله عنه عند مسلم قال نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أتختم في إصبعي هذه أو هذه، قال وأومى إلى الوسطى والتي تليها. وهذا الحديث في مسلم، حديث في مسلم عن علي رضي الله عنه قال نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أتختم في إصبعي هذه أو هذه، فأومى إلى الوسطى والتي تليها. يقول المصنف ولو اتخذ لنفسه عدة خواتيم لم تسقط الزكاة فيما خرج عن العادة. قبلها ويكره أن يكتب عليه ذكر الله قرآن أو غيره. قال يكره أن يكتب على الخاتم شيء فيه ذكر الله. طيب استشكل على هذا أن خاتم النبي صلى الله عليه وسلم مكتوب فيه محمد رسول الله، فهو مكتوب فيه ذكر الله، فكيف يجاب عن هذا؟ المذهب قالوا أن الكراهة هنا احتياط، لأنه قد يدخل به إلى الخلاء، فمعناه أنه لو كان لا يدخل به الخلاء فليس هناك كراهة. على أن النووي رحمه الله نقل أن فعل السلف والخلف عدم الكراهة، نقل هذا على أنه فعل السلف والخلف، وإذا قال فعل السلف والخلف فهو قريب من حكاية الإجماع. نعم. النووي رحمه الله قال ولو اتخذ لنفسه عدة خواتيم. أولا ما حكم أن يلبس الإنسان أكثر من خاتم؟ لا هذه ما هي خلافية، لا. ولو اتخذ لنفسه عدة خواتيم لم تسقط الزكاة، هذه أداة شرط. طيب فهو الآن يقول لو اتخذ لنفسه عدة خواتيم لم تسقط الزكاة. هم ذكروا طبعا ابن رجب رحمه الله له رسالة مفردة في أحكام الخواتم سماها أحكام الخواتم لابن رجب، وناقش فيها ما يتعلق بأحكام الخاتم جملة وتفصيل. فهو هنا يقول ولو اتخذ لنفسه عدة خواتيم لم تسقط الزكاة فيما خرج عن العادة. يفهم من هذا أولا أنه يباح للإنسان أن يلبس أكثر من خاتم، على أن ابن رجب قيدها بخاتمين ولا يزيد على ذلك، وهذا لعله اجتهاد من رحمه الله. الأمر الثاني يقول لم تسقط الزكاة فيما خرج عن العادة، يعني لو كانت هذه الخواتيم ليست خارجة عن المألوف، واحد لابس اثنين، نقول لا الزكاة ليست واجبة عليك. لماذا هم لم يوجبوا الزكاة في لبس الخاتم؟ لأنه من القنية، وتعرفون القاعدة أن ما كان من القنية ليس فيه زكاة، فبيت الإنسان وسكنه ليس فيه زكاة، وسيارته ليس فيها زكاة، وملابسه ليس فيها زكاة، وكتبه ليس فيها زكاة، وهكذا. فما يتخذ للقنية الأصل فيه أنه ليس فيه زكاة. فكذلك الخاتم، لو كان عند خاتم أو اثنين، سواء كان يلبسها في وقت واحد ولا يلبس واحد في وقت والثاني في وقت، أو كان عنده ثلاثة لكن كلها يلبسها في أوقات متفرقة، فنقول ليس فيها زكاة.
هو قال لم تسقط الزكاة فيما خرج عن العادة، يعني عندنا احتمالان، أن يكون العادة أنه يلبسها، أو أن تكون زائدة عن العادة، فإن كانت زائدة عن العادة ففيها الزكاة، وإن كانت غير زائدة عن العادة فليس فيها زكاة. قال إلا أن يتخذ ذلك لولده أو عبده. كيف إلا أن يتخذ ذلك لولده أو عبده؟ يعني إلا أن يبقي عنده هذا الخاتم لغرض أن يحفظه لولده أو يعطيه عبده ونحو ذلك، فهذا ليس فيه زكاة لأنه متخذ للحاجة والعادة. طيب، ما هو ضابط ما خرج عن العادة؟ في المذهب احتمالان، أن يكون بوصفه أو بعدده. أن يكون بوصفه قالوا فإذا كان مزخرفا أو فيه أحجار نفيسة أو أكثر مما يلبس، لا، هذا بوصفه، هذا بوصفه إذا كان مزخرفا أو فيه أحجار نفيسة. وأما بالعدد قالوا إذا كانت العادة أنه لا يلبس مثل هذا. نعم، تفضل يا شيخ. ويباح له طبيعة السيف، وهي ما يجعل على طرف البطة. قال أنس رضي الله عنه: كانت طبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم فضة. رواه الأثرم. ويباح له حلية المنطقة، وهي ما يشد به الوسط، وتسميها العامة الحياصة. واتخذ الصحابة مناطق محلات بالفضة ونحوه، أي نحو ما ذكر كحلية الجوشن والخولة والخف والران وحمائل السيف، لأن ذلك يساوي المنطقة معنى، فوجب أن يساويها حكما. قال الشيخ تقي الدين: وتركاش النشاب والكلاليب، لأنه يسير تابع. ولا يباح غير ذلك كتحلية المراكب ولباس الخيل كاللجب، وتحلية الدواب والمقلمة والقمران والمشط والمكحلة والميل والمرآة والقنديل. نعم، بعد أن تكلم المصنف رحمه الله عن الأمر الأول مما يباح من الفضة وهو الخاتم، وذكرنا أن الخاتم له 4 حالات: إما أن يكون محرما إن كان من ذهب، أو مباحا إن كان من فضة، أو مستحبا إن كان من عقيق، أو مكروها إن كان من حديد، وسيذكره بعد ذلك مسألة الحديد. وقلنا أن الفقهاء رحمهم الله، فقهاء الحنابلة، قالوا أن لبس الخاتم مباح، ولم يقولوا أنه مستحب، لأمرين: لأن الأصل في الفضة المنع، فنقول بالإباحة استثناء. والأمر الثاني لأن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذه للحاجة، وما يتخذ للحاجة يحكم فيه بالإباحة أكثر من الحكم فيه بالاستحباب. والنقطة الثالثة في لبس الخاتم أين يكون؟ وقلنا قالوا هو يستحب أن يكون في اليد اليسرى، ويكون في الخنصر والبنصر، ويكون فص الخاتم مما يلي الكف. وتكلموا عن مسألة لبس أكثر من خاتم، فقلنا أنهم قالوا يباح لبس أكثر من خاتم، سواء احتفظ لنفسه بعدة خواتم يلبسها لوحدها منفردة في أوقات، أو كان يلبس 2 في وقت واحد، إلا أن يزيد بوصفه أو بعدده. بوصفه فيكون فيه مزخرفا أو مزركشا أكثر من الحاجة، أو بعدده بأن يكون عنده خواتم زائدة عن حاجة الإنسان التي يلبسها. فمثل الإنسان ممكن يكفيه خاتم سنوات، فلو اتخذ 2 بحيث تكفيه أو 3 لا بأس، لكن واحد عنده 10 ولا 20 فنقول هذا زائد عن حاجة الإنسان. تكلم المصنف رحمه الله بعد ذلك عن مسألة قبيعة السيف. قال: ويباح له قبيعة السيف، وهو ما يجعل على طرف القبضة. يعني يباح من إيش؟ من الفضة، لا زال كلامنا في الفضة. قبيعة السيف يعني مقبض السيف يكون من الفضة. واستدل على ذلك بحديث أنس: كانت قبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة أو فضة. وهذا أخرجه أبو داود والترمذي، واختلف في وصله وإرساله. ثم قال بعد ذلك: ويباح له حلية المنطقة.
وهي ما يشد به الوسط، وتسميها العامة الحياصة. واتخذ الصحابة المناطق محلاه بالفضة. قبيعة السيف هذا الأمر الثاني مما يباح من الفضة. طيب، والأمر الثالث يقول حلية المنطقة، يعني زي ما نسميه الكمر أو الحزام الذي يلبسه الإنسان. حليته المقصود أن يحلى، سواء تكون الحلية في مشبكه يعني إذا شبك، أو تكون في أطرافه أو تكون على أطرافه. وخبر اتخاذ الصحابة المناطق محلاة بالفضة مشهور في كتب السير. يقول الحافظ بن حجر في الدراية: نقل ابن سيد الناس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان له منطقة من فضة. قال: وروى الواقدي في المغازي أن عاصم بن ثابت جاء يوم أحد بمنطقة فيها 50 دينارا وجدها في العسكر فشدها على حقويه، يعني احتزم بها من تحت ثيابه، فنفله رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك. إيش معنى نفله؟ أعطاه إياها. فهذا ابن حجر رحمه الله نقل من كتب السير ما يؤيد ما ذكره هنا: اتخذ الصحابة المناطق محلاة بالفضة. ما معنى الحياصة؟ قالوا أصل الحياصة هذه اللي ذكرها، قال تسميها العامة الحياصة، أصلها الحزام الذي يوضع على وسط الدابة بحيث يشد العلف الذي يوضع عليها بالدابة حتى يكون العلف متماسك على ظهرها. شو يسمونه هذا؟ شو يسمونه عندنا؟ أنا طالع في الشيء في شيء يا شيخ حامد، لما يوضع العلف على الدابة ويشدون عليها مشد. أي القتب بس القتب أظنه يركب عليه الواحد ولا لا؟ شداد. أيوة شداد، أحسنت، أيوة الشداد يسمى شداد. نعم، هذا يسمونه في الفقه الحياصة، هذا المقصود به. لا إيه ذكرت إما أن يكون المقبض فقط يعني أو يكون إطار عليه فقط. نعم، لأنه لم يقل المنطقة. لاحظ أنه قال حلية المنطقة. لما يقول حلية المنطقة معناه ليست المنطقة كلها تكون من فضة، إنما تكون محلة يعني فيها شيء من الفضة. أيوة نعم. تقصد أنه كثير 50 دينار؟ إيه لا، ما هو كثير بالنسبة للحزام، ما يعتبر كثير. نعم. يقول ونحوه، يعني نحو ما سبق، هو تكلم عن إباحة خاتم الفضة وعن قبيعة السيف مقبض السيف وعن حلية المنطقة. يقول ونحوه كحلية الجوشن. والجوشن هو الدرع الذي يوضع على الدابة. والخوذة هي المغفر الذي يوضع على الرأس. والخف، طبعا هذا كله الخوذة يعني ليست الخوذة، حلية الخوذة. فقوله كحلية هنا تستصحبها، يعني تقول كحلية الجوشن وحلية الخوذة وحلية الخف وحلية الران وحلية حمائل السيف، لأن الكلام في الحلية فقط وليس في أن يكون هذه الأشياء كلها من فضة. والخف معروف. والران يقولون الران هو شيء قريب من الخفلة إلا أنه لا قدم له، يعني ما في عقب، مثل ما نسميها أكرمكم الله الشبشب. يعني ليست الخف هو أقرب ما يكون إلى الجزمة، وبالنسبة للران أقرب ما يكون إلى الشبشب الشرقية هذه ونحوها. وحمائل السيف، إيش معنى حمائل السيف؟ أيوة، ما يعلق فيه أو يوضع فيه السيف. أحسنت. فلو كان الحمالة هذه توضع مثلا بمشبك فيجوز أن تكون حليتها من فضة. قال لأن ذلك يساوي المنطقة معنى فوجب أن يساويها حكما. يقول لأن هذه المعاني هي قريبة من معنى لبس المنطقة وقد لبسها الصحابة، فهذه كلها قريبة منها. قال الشيخ تقي الدين يعني ابن تيمية: وتركاش النشاب. تركاش النشاب يعني جعبة أو كنانة السهام، فلو كانت حليتها من فضة نعم لا بأس. والكلاليب فسرت بأمرين: فسرت بأنها التي تمسك بها العمائم، لما كانوا يعتمون بعمة يضعون لها زي ما تقول مشبك، هذا هو. وفسرت بأنها التي تعلق فيها المعاليق التي يحتاج لها في الحرب،
مثل السهام ومثل فالآن نحن قلنا قبل قليل اللي هو الحمائل السيف. طيب اللي يمسك حميلة السيف هذا المعلاق نفسه. نعم. ممكن شيخ حمائل السيف غير لا لا، المقصود اللي يمسك السيف يعني يضعه معه يعني. اي نعم، مثل ما تقول جراب للسيف. الخنجر نعم، ما أدري أنا نشرت لها هنا ولا في مكان ثاني، يمكن ذكرتها هنا. الخنجر طبعا الخنجر تعرفون لها احتمالان، بعضهم يسميها صب كامل من فضة، فهذه لا يجوزها الفقهاء. لكن لو افترض أن إنسانا اتخذها نقول فعلك حرام وتجب عليك الزكاة، لأنهم بعد قليل يوجبون الزكاة في كل تصرف في الذهب أو الفضة لا يبيحه الشرع. سيأتون بعد قليل بقاعدة أن إنسان لو أنه اقتنى ذهبا، وهو الذهب محرم على الرجل، فاقتنى مثلا ذهبا ولبسه، فنقول يحرم عليك لبسه وتأثم ويجب عليك أن تزكي. تمام. وكذلك إن بلغ نصابا، القاعدة إن بلغ نصابا. وكذلك الفضة يجوز أن يكون مقبض السلة من فضة لا إشكال، أو تكون أطرافها من فضة لا إشكال، لكن تكون كلها مصبوبة من فضة هذا لم يجوزه الفقهاء. نعم. ونحن نعرف الآن أن هذا مما يوجد كثير، أن تكون الجنبية كلها أو الخنجر يكون كلها من فضة ويغالون في أثمانها يعني، لأنهم يكونون صب فضة كامل ونحو ذلك. يقول ولا يباح غير ذلك، يعني الآن هو ذكر لك، نرجع إلى القاعدة اللي ذكرناها، الأصل في الفضة للرجل المنع، ولذلك لما يأتون باستثناءات دليل على أن الأصل هو المنع. يقول ولا يباح غير ذلك كتحلية المراكب التي تركب، سواء مراكب قديمة لما كانت توضع على الإبل وعلى الخيل على الحمير أكرمكم الله، أو المراكب الحديثة سيارات ونحوها. ولباس الخيل، يعني تحلية لباس الخيل كاللجم، واللجام معروف هو الحديدة التي توضع في فم الفرس. وتحلية الدواه التي يوضع فيها الحبر قديما. والمقلمة الذي يوضع فيه قلم الكتابة، الدواه يوضع فيها الحبر، والمقلمة إذا كتبوا خلصوا وضعوها في الدواه. والكمران مثل الحزام، ولكنه يختلف عما ذكرناه قبل اللي هو المنطقة، بأن الكمر يمنعون منه كاملا وليس الحلية فقط، أما الحلية فذا. والمشط المعروف، والمكحلة التي يوضع فيها الكحل، والميل الذي يكتحل به، والمرآة، والقنديل وهو المصباح. فهذه كلها ذكر لك أمثلة على أشياء ما تباح أن تكون من الفضة. تفضل. أيوة، عندنا مسألة لو الشخص اتخذ النظارة الآن، طبعا النظارة إن كانت للرجل فهل يصح له أن يأخذها من فضة أو يجعل فيها شيئا من فضة؟ وإن كانت للمرأة هل يجوز أن تتخذ المرأة نظارة من ذهب، سواء كانت كلها من ذهب أو شيئا منها من ذهب؟ فقالوا نرجع إلى العادة، إذا كانت العادة جرت بأن الرجل يلبس نظارة من فضة أو يوضع فيها شيء من فضة فلا إشكال. وإن كانت المرأة جرت العادة عند النساء أن مرأة تلبس نظارة من ذهب فلا إشكال. أما إذا كانت العادة ليست جارية، والذي أظنه أنه ليست عادة النساء مثلا أن يلبسن نظارة من ذهب، فيبقى المنع. وهذه المسألة ذكرها الشيخ القعيمي أيضا في كتابه في الحواشي وغيره. وبالنسبة للنظارة الرجل من فضة نفس الكلام، إن كانت هذه عادة جارية، لأنه قد تكون عادة غير جارية مثلا في البلد في المملكة، لكن قد تكون في بلد آخر عادة جارية، فمثل هذا يرخص فيه إذا كانت العادة جارية به، ويمنع إذا لم تكن العادة جارية به. وكذلك الأقلام ونحوها. نعم، والساعة. الأقلام إذا كانت فضة يباح للرجل أو ذهب؟ لا طبعا كلها لا، نحن نتكلم أن ما كان كله فضة فلا يباح، لكن تحلية، يعني مثلا لو أنه هذه نظارة
حل هذا المكان جعله من فضة، هذا المقبض هذا أو نحوه، فما حكمه؟ أما أن يكون كله من فضة لا. ها؟ الأسنان تقصد الجسر ولا نفس السن؟ نفس السن إن احتيج إليه. طبعا قديما كانوا أظنهم يجعلون يلبسوه من فضة، ما أدري من فضة ولا من نحاس القديم. إيه طبعا إذا لم يكن إلا هذا الممكن، يعني قديما فيما أعلم أنه لم يكن عندهم من الأدوات والتطور مثل ما هو موجود الآن، فيمكن اللي عنده كبار في السن يجد عنده سن فضة تقريبا. أو ها ذكر هنا وين؟ بس مسألة قال ويباح للذكر إذا طبيعة السيف وما دعت إليه ضرورة كأنف ونحوه كرباط أسنان. من الذهب، من الذهب أيوة نعم، فإذا كان من الذهب فمن الفضة يكون أيضا جائز. ويباح للذكر من الذهب قبيعة السيف، لأن عمر رضي الله عنه كان له سيف فيه سبائك من ذهب، وعثمان بن حنيف رضي الله عنه كان في سيفه مسمار من ذهب، ذكرهما أحمد وقيدهما باليسير، مع أنه ذكر أن قبيعة سيف النبي صلى الله عليه وسلم كان وزنها 8 مثاقيل، فيحتمل أنها كانت ذهبا وفضة. طبعا أحسنت. الآن يتكلم المصنف رحمه الله في اللي قرأ الشيخ عن مسألة ما يباح من الذهب، وانتهى من الكلام على ما يباح من الفضة، وسيتكلم الآن على ما يباح من الذهب. طبعا قبل قليل لما تكلمنا عن مسألة أنه يباح للرجل قبيعة السيف، فكل أدوات الحرب تباح كما قلنا، الخنجر ونحوها، التحلية تجوز فيها، لكن لما نصوا هنا قالوا ويباح للذكر من الذهب قبيعة السيف. هل فقط قبيعة السيف ولا أيضا لو كان خنجر أو أداة تستعمل في القتال أو نحوها؟ المذهب أنه فقط قبيعة السيف. وعن الإمام أحمد في هذه المسألة 3 روايات، أو في المذهب 3 أقوال. الأول أنه مقصور على قبيعة السيف فقط، وهو قول القاضي أبو يعلى وابن عقيل وابو الخطاب. والثاني أنه مباح في السلاح عموما، في السلاح عموما، قالوا كمسمار في سيف وسبائك ونعل السيف، وهو وجه في المذهب. والثالث أنه مباح عموما سواء كان في سيف أو غيره، سواء كان في سيف أو سلاح أو غيره، يعني أضيقها من قيد بقبيعة السيف، وأوسع منه من قال في السلاح، وأوسع منهم من وسع المسألة. لكن المذهب كما ذكرنا أن المباح هو قبيعة السيف فقط. قالوا لأن عمر رضي الله عنه كان له سيف فيه سبائك من ذهب، وهذا أخرجه الإمام أحمد. وعثمان بن حنيف أو سهل بن حنيف، بعضهم يقول أن عثمان سبق يعني سبق قلم من المصنف، والصحيح الذي ورد في السنة أنه سهل بن حنيف وليس عثمان، كان في سيفه مسمار من ذهب، ذكرهما أحمد. أولا نتكلم عن مسألة مهمة، وهي بالنسبة للرجل، استعمال الرجل للذهب. ابن تيمية رحمه الله في شرحه للعمدة ذكر أن استعمال الرجل للذهب لا يخلو من حالتين: إما أن يلبسه، وإما أن يتحلى به. تمام؟ وهذا مهم ضبطه، لأن هذا يجمع لك المسائل المختلفة والمتفرقة. الأول لبسه، وفيه عن الإمام أحمد 3 روايات أنه محرم لبس أي شيء من الذهب لعموم الأحاديث الدالة على النهي. والأمر الثاني أن اليسير من الذهب يجوز مطلقا، لما جاء في حديث معاوية أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن لبس الذهب إلا مقطعا، وإذا قلنا مطلقا يعني سواء كان محتاجا إليه أو غير محتاج إليه. والرواية الثالثة عن الإمام أحمد أنه يجوز لبس اليسير من الذهب للحاجة. فهذه 3 روايات في لبس الذهب عن الإمام أحمد. أما التحلي به فمعتمد المذهب هو إباحة قبيعة السيف فقط من الذهب، وما دعت إليه ضرورة سيذكره بعد قليل. والقول الثاني حرمة التحلي مطلقا بأي شيء من الذهب، وهذا رواية عن الإمام أحمد قال به الحنفية والشافعية
لما جاء في حديث من تحلى وزن عين جرادة من ذهب أو خربصيصة كوي بها يوم القيامة، أخرجه أحمد لكن في سنده مقال. والرواية الثالثة أنه مباح في السلاح فقط، وهو قول في المذهب. فلعلكم استوعبتم الآن كلام ابن تيمية رحمه الله في حكم استعمال الذهب، إما أن يستعمل في اللبس في الملابس أو في التحلية. والتحلية لا يقصد به تحلية الملابس إذا قيل، التحلية من الحلي، والحلي إما أن يكون كما ذكرنا في سيف، في خنجر، في ساعة، في قلم، في شيء من هذه الأمور، فهذا معنى التحلية. فأما لبسه فالمعتمد في المذهب أنه يحرم مطلقا، لا يسيره ولا كثيره، سواء لحاجة أو لغير حاجة، وهو الذي عليه الجمهور. وأما التحلي به فالمعتمد في المذهب أنه يباح منه قبيعة السيف وما دعت إليه ضرورة. والرواية الثانية عن الإمام أحمد التحريم المطلق وفاقا للحنفية والشافعية. نرجع إلى كلام المصنف، يقول: ويباح للذكر من الذهب قبيعة السيف، لأن عمر رضي الله عنه كان له سيف فيه سبائك من ذهب، أخرجه أحمد. وقلنا ولأن سهل بن حنيف كان في سيفه مسمار من ذهب، ذكرهما أحمد. وقيدها باليسير، مع أنه ذكر أن قبيعة سيف النبي صلى الله عليه وسلم وزنها 8 مثاقيل، فيحتمل أنها كانت ذهبا وفضة، وقد رواه الترمذي كذلك. هذه العبارة ما مقصوده منها؟ وقيدها، من قوله وقيدها باليسير، أيوة، كان يقول في إشكال. ما هو الإشكال؟ يقول الإمام أحمد قيدها باليسير، قبيعة السيف أن تكون يسيرة إذا كانت من ذهب، مع أنه ذكر يعني الإمام أحمد أن قبيعة سيف النبي صلى الله عليه وسلم كان وزنها 8 مثاقيل، و8 مثاقيل ليست يسيرة. طيب، فكيف يجاب عنها؟ قال: فيحتمل أنها كانت ذهبا وفضة، يعني لم تكن ذهبا خالصا. وهذا الاحتمال دليله حديث طالب بن جحير عن جده مزيدة العصري قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وعلى سيفه ذهب وفضة. الذهبي لما جاء لهذا الحديث قال: هذا منكر، فما علمنا وما نقل أحد من أهل السير أن سيف النبي صلى الله عليه وسلم كان عليه ذهب، فكأنه يرد مثل هذا الاستدلال. الشاهد أن بينا هذا الإشكال الذي ذكره المصنف وجوابه عليه، اللي هو البهوتي رحمه الله. نعم، أي حديث حتى ولو كان فيه ضعف أو شيء يبنون عليه حكم. نعم، خاصة إذا وردت آثار عن الصحابة تقوي. فمثل هذا الحديث وإن كان ضعيف لكن ذكر لك أثرين من فعل عمر ومن فعل سهل بن حنيف. التحلي لا المنع. الحنفية والشافعية ورواية عند الحنابلة أنه لا، الحاجة اللي بعد شوي، أنا أفكر أتكلم عن قبيعة السيف، لا الحاجة قول الجمهور. وما دعت إليه ضرورة كأنف ونحوه كرباط أسنان، لأن عرفجة بن أسعد رضي الله عنه قطع أنفه يوم الكلاب فاتخذ أنفا من فضة فأنتن عليه، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم فاتخذ أنفا من ذهب. رواه أبو داود وغيره وصححه الحاكم. ورواه الأثرم عن موسى بن طلحة وأبي حمزة والطباعي وأبي رافع وثابت البناني وإسماعيل بن زيد بن ثابت والمغيرة بن عبد الله أنهم شدوا أسنانهم بالذهب. نعم، هذا الاستثناء الثاني بالنسبة للرجل استعماله للذهب. ذكرنا الأمر الأول في المذهب قبيعة السيف فقط دون غيره من الأسلحة على معتمد المذهب. والاستثناء الثاني اللي سأل عنه الشيخ، وهذا قول الجمهور كلهم، بل حكاه أبو جعفر الطحاوي إجماعا، أن ما دعت إليه ضرورة فيجوز استعماله سواء كان من ذهب أو فضة، لأن الآن لما استثنينا الذهب فأولى بالاستثناء الفضة. قال: وما دعت إليه ضرورة كأنف ونحوه كرباط أسنان، يعني شد الأسنان،
لأن عرفجة بن أسعد قطع أنفه يوم الكلاب فاتخذ أنفا من فضة فأنتن عليه فأمره النبي صلى الله عليه وسلم فاتخذ أنفا من ذهب. وهذا الحديث يدلك على جواز الأمرين، جواز استعمال الفضة وجواز استعمال الذهب. طيب ما هو يوم الكلاب؟ قالوا يوم الكلاب هو اسم وقعة شهيرة على ماء بين الكوفة والبصرة يقال له الكلاب، يعني هذا اسم الماء أو المنطقة بين ملوك كندة وتميم. رواه أبو داود وغيره وصححه الحاكم. انتهى الآن من الكلام على الأحاديث، سيأتيك بجملة من الآثار. وروى الأثرم عن موسى بن طلحة وأبي حمزة الضبعي، وهؤلاء من التابعين كلهم الذين سيريدهم، وأبي رافع وثابت البناني من التابعين، وأبي رافع من التابعين، وإسماعيل بن زيد بن ثابت وهو من التابعين، والمغيرة بن عبد الله أنهم شدوا أسنانهم بالذهب. يقول الإمام أحمد رحمه الله: ربط الأسنان بالذهب إن خشي عليها أن تسقط فعله الناس فلا بأس به عند الحاجة. طيب من مراد بالناس لما يقول فعله الناس؟ يعني من تقدم من التابعين، يعني جملة الناس. ولذلك الطحاوي رحمه الله حكى إجماع التابعين على جواز هذا. الطحاوي حكى إجماع إذا أتينا بأحد يحكي الإجماع فممكن أن نأتي به من أي مذهب، يعني ممكن في حكاية الإجماع تأتي به مذهب الحنفية والمالكية والشافعية وغيره. نعم. قال هنا وما دعت إليه ضوء. أي الآن يا شيخ مع تطور الضوء، تطور الأدوات والصناعة، يمكن نستغنى عن ذهب الفضة بأدوات يمكن أحسن. صحيح. فتبقى على الحر دام أن فيه بديل. نعم إذا لم يكن إليها حاجة ولا ضرورة فلا تستعمل. زي ما ذكر الشيخ، قلت لكم أنا أدركت ناس من شيبان يعني قبل 20 سنة كان عندهم أسنان من فضة، أدركتهم أنا، لكن ما نجد الآن أحد عنده سن من فضة. ليش؟ لأن ما عاد في حاجة لها، صار الطب متقدم واستغني بالأدوات الطبية عن مثل هذه. فهذه الأمور لا يلجأ إليها إلا عند الحاجة والضرورة. ولم يكونوا هم في زمنهم ولم يكونوا يتصوروا أن يصل الطب إلى مثل هذه المراحل التي وصل إليها في زمننا، لأنه تقدم الطب الآن. ولذلك لما يحكمون في مسائل كثيرة من جهة الطب بإباحة التداوي، ويحكمون أن الرجل لا يجب عليه مداواة، ويحكمون في مسائل كثيرة. لماذا؟ لأن الطب عندهم طب التجربة، ما جرب ونفع استعملوه، وما جرب ولم ينفع تركوه، فهذا طبه. نعم صحيح، للحاجة لا بأس. نعم لا بأس. وأحيانا زي ما ذكر قد يكون استعمل الفضة طلعت لها رائحة أو لم تعالج الأسنان أو صارت مؤلمة ومزعجة، يستبدل الذهب أقوى منها وأفضل. أما للزينة لا، للتزين لا، ليس هنا موضع للذهب أن يستعمل التزين، هذا محرم للرجل. يبقى عندنا مسألة أو سترد بعد قليل، نتركها إلى موضح. تفضل. نعم أحسنت. أيوة نعم، لو كان إنسان عنده سن من فضة وضعه لحاجة كانت قائمة قبل سنوات ثم زالت الحاجة، فنقول يلزمك أن تخلعه وتستعمل بدلا منه ما هو متاح مما هو متوفر الآن يقوم مقامه. لأنك أنت الآن لأن ماذا؟ الفقهاء عندهم قاعدة: الحاجة والضرورة تقدر بقدرها، وأنت استعملت لحاجة قامت في زمن قدرناه في وقته وزالت الحاجة إليه فينزع. حتى أنهم ذكروا، أظن مر بنا في الجنائز، أن الإنسان إذا كان فيه شيء من ذهب أو فضة إذا أدخل إلى قبره فتسحب منه هذه الذهب والفضة. طبعا شيخ سواء صغير أو كبير لا فرق. أنا شيخ قريبا ولد أخوي ركبوا له سن فضة قبل أقل من سنة. أي يمكن. ليش؟ لأنها يمكنها من يسمونها أسنان لبنية، فهؤلاء ما يقدرون يتعاملون معهم بأسنان ثابتة، فإذا كان للحاجة تبقى الحاجة موجودة، فالحاجة يقدرها الطبيب. أي يكون أفضل وأجود. صحيح نعم صح. الحاجة ما دامت موجودة يستعمل الفضة وتستعمل الذهب. من الذي يقدر الحاجة؟ أهل الاختصاص.
فأنت إذا جئت إلى الطبيب الآن نعرف كلنا أن مثلا خيوط الجراحة التي تستعمل في الطب قد يكون فيها شيء من أشياء محرمة ومع ذلك تستعمل. لماذا؟ لأن الحاجة والضرورة تدعو إليه. ويباح للنساء من الذهب والفضة ما جرت عادتهن بلبسه ولو كثر كالطوق والخلخال والسوار والقرط وما في المخانق والمقالد والتاج وما أشبه ذلك، لقوله صلى الله عليه وسلم: أحل الذهب والحرير للإناث من أمتي وحرم على ذكورها ويباح لهما. طيب، انتهى الآن من الكلام على ما يباح للرجل وانتقل لما يباح للمرأة. قال: ويباح للنساء من الذهب والفضة ما جرت عادتهن بلبسه ولو كثر. هو الآن أعطاك سعة بالنسبة للمرأة، فهي تتزين، لأن الأصل في النساء حب الزينة، والشرع رخص لهم في ذلك، والنبي صلى الله عليه وسلم نص على ذلك، قال: إن الذهب والفضة حلال لإناث أمتي حرام على ذكورها. فهذا الحديث نص في هذه المسألة. لكن هل نقول بالحكم مطلقا؟ المصنف جعل قيد، قال: ما جرت عادتهن بلبسه ولو كثر، ما جرت عادتهن بلبسه ولو كثر. لماذا قال هذه ولو خلاف؟ لأن في المذهب قول أنه إذا بلغ 1000 مثقال فهو محرم، وبعضهم قال 10,000 مثقال، و1000 مثقال ليس قليل. 1000 مثقال يعني كم؟ يعني 8500 جرام تقريبا، صح يا شيخ ولا أقل؟ ما أدري احسبها يا شيخ عبد الله. أي يعني كنز، يعني ما يتلبس عندها كمية كبيرة. أيوة، زائد على حاجتها، ولذلك ابن قدامة رحمه الله في المغني لم يقل بالقيد هذا، جعل قيدين. قال: ما لبسته وتحلت به في بدنها أو ثيابها مما جرت به العادة. ما لبسته أو تحلت به في بدنها أو ثيابها. ليش؟ يبغى يقول لك أن المرأة إذا قلنا أنه يجوز لها الذهب، ما يجوز أنها تتخذ كوب من ذهب وتشرب فيه، لا، يبقى الذهب. استعمال كأس من ذهب محرم عليها وعلى الرجل. كذلك لا يجوز أن تستعمل صحن من ذهب وتأكل فيه. لذلك قال ابن قدامة، قال: ما تحلت به في بدنها أو ثيابها مما جرت به العادة. فلما قال في بدنها أو ثيابها أخرج غيرها مما جرت به العادة. فلو كانت هذه المرأة عادة أمثالها أن يكون عندهم مثلا ذهب ب20، مثلا نذكر إحنا في وقتنا يمكن اللي تزوج قديم كانوا يظن 20-30 ألف كلها تروح ذهب، بس الحين أظن خف الأمر ما عاد زي أول. 4 كيلو 250 جرام. أيوة 4 كيلو ما يزال. نعم. فهذا القيد مهم، وهو أن يكون ما يباح للمرأة أن يكون مما تستعمله في ملابسها أو في بدنها. في بدنها مثل البنجر اللي نسميها بنجرة، مثل الأقراط في الأذن، مثل السلسال في الرقبة، مثل الخلخال اللي في القدم، هذا في البدن. طيب في اللباس الحزام اللي في الوسط. نعم أحسنت. في اللباس لو كان يعني مثلا عندها ثوب واتخذت على أيديه من ذهب، ليس المقصود أن يكون الثوب كله من ذهب، وإنما حلت به، أي نعم، طرزت به بذهب أو نحوه. نعم، أي جائزة للمرأة. لماذا؟ لأن العادة أن النساء يلبسنها، خاصة في زمن قديم. يمكن الحين العادة ما عاد يلبسونها في الوقت هذا، لكن إلى زمن قريب كانوا عادة النساء يلبسنها. ولذلك المصنف ذكر هنا قال: كالطوق، والطوق معروف يكون حول العنق، والخلخال يكون فين؟ في القدم، والسوار في اليد، والقرط في الأذن، وما في المخانق والمقالد. المخانق قالوا في الرقاب، والمقالد قالوا في العنق، والتاج على الرأس قال وما أشبه ذلك، لقوله صلى الله عليه وسلم: أحل الذهب والحرير للإناث من أمتي وحرم على ذكورها. فهذا بالنسبة للمرأة ذكرنا القيد.
أيوة بيجينا بعد شوي مسألة حكم زكاة الرجل أو المرأة للذهب، لو كان عند الرجل ذهب أو كان عند المرأة ذهب. أحيانا ممكن تكون تتوفى زوجة الرجل ويرث منها ذهب. طيب الذهب هذا لو بقي عنده نقول لا يجوز لك تستعمله، لكن طيب تزكي ولا ما تزكي؟ سنأتي بعد قليل حكم هذه المسألة إن شاء الله. تفضل. ويباح لهما تحل بجوهر ونحو، وكره تختمهما بحديد وصفر ونحاس ورصاص. نعم، هو تكلم في الجزئية الأولى عما يباح من الفضة للرجل، ثم ما يباح من الذهب للرجل، ثم ما يباح للمرأة من الفضة والذهب، ثم ما يباح لهما، يعني لمن؟ للرجل والمرأة. تحل بجوهر، الجواهر بالنسبة للرجل أو المرأة يجوز استعمالها مطلقا، وهذه الجواهر مثل اللؤلؤ والياقوت، هل يدخل مثلا في الجواهر هذه الألماس؟ إيه، الحجر الكريم كله يدخل في الجواهر. قال وكره تختمهما أي الرجال والنساء بحديد وصفر ونحاس ورصاص. طبعا لماذا هم كرهوا التختم بالحديد؟ قالوا لما جاء في حديث عن عمرو بن شعيب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل لبس خاتم حديد هذه حلية أهل النار. طيب هذا لما تأخذ الحديث على ظاهره وعيد شديد، كيف نقول بالكراهة؟ قالوا الحديث ضعيف من جهة الإسناد، ولذلك لما كان الحديث ضعيف ما استطعنا أن نجزم بالتحريم ولا استطعنا أن ننزل إلى الإباحة، فقلنا بالكراهة. وهذا أيضا من قواعد مذهب الحنابلة، أنهم إذا عندهم حديث ضعيف لا يرقى إلى الاحتجاج به لا يوصلونه إلى القول بصراحة الحديث ولا ينزلون به إلى درجة الإباحة المطلقة. ولذلك ابن رجب رحمه الله يقول الأحاديث في الحديد لا تخلو من مقال، وقد عارضها ما هو أثبت منها، وهو حديث النبي صلى الله عليه وسلم في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للذي خطب امرأة التمس ولو خاتما من حديد. فابن رجب رحمه الله يقول الآن أنتم تقولون الحديث هذا يقول هذه حلية أهل النار، عندنا حديث آخر النبي صلى الله عليه وسلم أمر الرجل أن يلتمس خاتم من حديد. يقول بعد ذلك ابن رجب فلأجل هذا الحديث المعارض وضعف الأحاديث الناهية قيل بالكراهة. نعم تفضل. إيه سواء كان التختم بحديد أو صفر أو نحاس أو رصاص كلها حكم واحد مكروه. من الجواهر، الألماس من الجواهر. لا قاسوها على الحديد، إيه لأنهم ما يستطيعون يلحقونها بالذهب ولا بالفضة ولا بالأحجار الكريمة، فأقرب ما يكون لها الحديد. ولا زكاة في حليهما أي حلي الذكر والأنثى المباح المعد للاستعمال أو العارية، لقوله صلى الله عليه وسلم ليس في الحلي زكاة، رواه الطبراني عن جابر رضي الله عنه، وهو قول أنس وجابر وابن عمر وعائشة وأسماء أختها رضي الله عنها، حتى ولو اتخذ الرجل حلي النساء بإعارتهن أو بالعكس إن لم يكن فرارا، وإن أعد الحلي للكراء أو النفقة أو كان محرما كسرج ولجان وآنية ففيه الزكاة إن بلغ نصابا وزنا، لأنها إنما سقطت مما أعد للاستعمال بصرفه عن جهة النماء، فيبقى ما عداه على مقتضى الأصل. فإن كان معدا للتجارة وجبت الزكاة في قيمته كالعروض، ومباح الصناعة إن لم يكن للتجارة يعتبر في النصاب بوزنه وفي الإخراج بقيمته. ويحرم أن يحل مسجد أو يموه سقف أو حائط بنقد، وتجب إزالته وزكاته بشرطه إلا إذا استهلك فلم يجتمع منه شيء. هذه مسألة مشهورة والخلاف دائم فيها يتكرر، وهي ما حكم الزكاة في الحلي. طبعا المصنف هنا ذكر أن الحلي له أو لا يخلو من 5 نيات: أن ينوى به الاستعمال، الثاني أن ينوى به الإعارة، الثالث أن ينوى به الكراء اللي هو الإجارة يؤجره، الرابع أن ينوي به النفقة،
يترك عنده بحيث أنه لو قصرت عليه النفقة يبيعه وينفق منها على أولاده. الخامس أن ينوي به التجارة. هذه 5 نيات في الحلي. فهو بدأ بالنيتين الأولى، يقول ولا زكاة في حليهما، أي حلي الذكر والأنثى المباح المعد للاستعمال أو العارية. أولا هنا قيد، القيد الأول أن يكون هذا الحلي مباح. فمثلا إذا كان للرجل يكون خاتم من فضة لأنه مباح للرجل، لو كان عنده كما قلنا 5 خواتم من فضة، وعنده قبيعة سيف من فضة، وعنده قبيعة ذهب من فضة، فهذا كله مباح. فالأمر الثاني أن يكون، القيد الثاني أن يكون هذا معد للاستعمال أو الإعارة. ما حكم الزكاة فيه؟ المذهب في المعتمد أنه ليس فيه زكاة، وهذا قول المالكية والشافعية، يعني وافقوا الحنابلة المالكية والشافعية أنه ليس في الحلي المباح المعد للاستعمال أو الإعارة زكاة. ودليلهم على ذلك حديث ليس في الحلي زكاة، وهذا الحديث فيه مقال، لكن هناك 6 من الصحابة قالوا بذلك، وهم أنس وجابر وابن عمر وعائشة وأسماء أختها. يقول الحسن البصري لا نعلم أحدا من الخلفاء قال في الحلي زكاة، وهذا يضيف الحسن البصري رحمه الله على هؤلاء الصحابة. والأمر الثالث أو الرابع أن نصوص الشرع دلت أن ما كان، هذه قاعدة، أن ما كان من الأموال متخذا للقنية فليس فيه زكاة، وما كان متخذا للتجارة ففيه زكاة. فهذا بالنسبة لأدلة المذهب على أنه ليس في الحلي زكاة. حديث ليس في الحلي زكاة، الآثار عن الصحابة، الإجماع الذي نقله الحسن عن الخلفاء الراشدين أن هذه ليست متخذة للتجارة. تفضل. يقول الشيخ ما هو الضابط حتى نقول أن هذا مستعمل؟ هل هناك ضابط أم لا؟ هم ذكروا نصوا حتى في المذهب، قالوا سواء استعمل أو لم يستعمل، أعير أو لم يعر، ما دام أنه يشترى لأجل الاستعمال فسواء استعملته المرأة أو لم تستعمله، أعارته لغيرها أم لم تعر فليس فيه زكاة. نعم. يبقى عندنا الرواية الثانية المشهورة. طبعا كان هذا القول هو المعروف حتى عندنا في المملكة العربية السعودية إلى أن جاء الشيخ بن باز رحمه الله فاختار القول الآخر، الشيخ بن باز وأيضا ابن عثيمين، وهو أن في الحلي المستعمل أو المعد للإعارة فيه زكاة. ولماذا اختاروا هذا؟ لأنه أحوط. ولذلك الشنقيطي رحمه الله في أضواء البيان أتى لهذه المسألة وأتى بالأدلة وناقشها، ثم قال والأحوط أن يقال يزكي الإنسان الحلي المعد للاستعمال أو الإعارة. القول الأول قول الجمهور. نعم. الإمام الشافعي رحمه الله يقول بعض الناس يقول في الحلي زكاة، وقد روى فيه شيئا ضعيفا. ويقول الترمذي لا يصح في هذا الباب عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء، يعني في أنه في الحلي زكاة. ويقول ابن عبد البر لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في زكاة الذهب شيء. ويقول الباجي المالكي هذا مذهب ظاهر بين الصحابة. ويقول أبو عبيد في كتابه الأموال لم تصح زكاة الحلي عندنا عن أحد من الصحابة إلا بن مسعود. فبالنسبة للصحابة تجد أنهم حكوا تقريبا إجماع الصحابة على أنه ليس في الحلي زكاة. يبقى مسألة إنسان يريد أن يحتاط ويقول أنا والله خاف، أو امرأة تقول أنا خاف أريد أن أزكي، فنقول لها سلف. الحنفية يقولون بالزكاة، ورواية عند الحنابلة. نعم. يقول المصنف حتى لو اتخذ الرجل حلي النساء لإعارتهن أو بالعكس إن لم يكن فرارا، يعني حتى لو أن رجل عنده حلي بس إنه ما هو يريد يستعملها، يريد أنه يعيرها للنساء، أو المرأة عندها خواتم من فضة إذا جاء رجال يحتاج تقول هذا خاتم من فضة تعير، فهو يقول حتى ولو لم يكن هذا إن لم يكن فرارا، يعني تحيلا لإسقاط الزكاة. طيب هذه النيتين الأولى بالنسبة لأن يكون بغرض الاستعمال أو بغرض العارية. قال وإن أعد الحلي للكراء أو النفقة أو كان محرما كسرج ولجام وآنية ففيه الزكاة إن بلغ نصابا وزنا. إذا كان الحلي معد للإيجار، وتعرفون الآن انتشر هذا، صار النساء يأخذن الحلي ويؤجرنه،
طيب هل الإيجار هذا هو نفس التجارة ولا يختلف؟ ليش هم جعلوا نية الإيجارة مستقلة ونية التجارة مستقلة؟ لأنه لا يلزم من الإيجارة أن يكون الإنسان تاجر. ممكن إنسان يبني له منزل وعنده شقة ويأجرها، لكن ما هو تاجر، بخلاف واحد عنده عمارة وعمارتين وثلاث ويأجر. فنية الإيجارة مختلفة عن نية التجارة، فلا يلزم أن كل مؤجر تاجر. نعم. وإن عد الحلي للكراء أو النفقة أو كان محرما. النفقة عرفنا إيش معنى النفقة، يعني يتخذ الحلي عنده بحيث أنه إذا قصرت عليه النفقة على أهله يبيع منه وينفق عليهم. مثل بعض الناس يشتري الذهب وقت الرخص ويتركه عنده، ليس غرضه أن يكنزه ولا أن يتاجر فيه، لكن غرضه أن يكون عنده بمثابة الوديعة بحيث أنه لا يحتاج إلى نفقة لأهله ينفق عليهم من هذا. وإن فعل هذا ففيه الزكاة، وإن فعل هذا فيه الزكاة. إن بلغ نصابا وزنا أو كان محرما، هذا اللي هو ذكرناه. الذهب المحرم قلنا يحرم استعمال. نترك باقي المسألة هذه للدرس القادم حتى ندينا نفصل فيها إن شاء الله. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.